أنا عندي حالة ذهول، لأنه جيت من بيروت كنت بشبه بالون منفوخ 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 من أحداث الأيام الماضية كلها والصواريخ اللي كانت عم تعبر فوق بيروت. وجيت لهون لقيت إني أنا بمحل مثل اللي حدا شك دبوس وهدي وراء قدام البحر، قدام البحر، قدام الشجر، قدامي الطرقات الحلوة، قدام الناس الطيبين، قدامي هالاستقبال الحار من الكل. صرت أقول يا رب تحفظ المغرب، يا رب تديم عليه أمنه أمانه وسلامه. كيف ما وجهت وجهي، كيف ما برمته إيه جمال بوجهي، كيف ما برمت وجهي عم شوف يا عمي كيف بدي أعمل أنا لأعبر أنا شو حاسة هون، شو حاسة هون. المغرب للعلا عنوان هيك هيك. حبيبة قلبنا. رجاء يلي من بين الحضور إله علاقة بجلالته يبلغوا تحية مني إله، لأنه هيدي النعمة المتجسدة قدام عينينا ما بتصير إذا ما في وراها رجال تكد وتدعم تتعب. هيدا يلي لمسته بإيدي من ساعة ما وصلت، قلت لازم يوصل لجلالته تحية وانحناء من نص القلب يلي بيريد انه يوصل كل كلام الحب لجلالته ولكل الرجال اللي عم يشتغلوا معه ولعزة هالبلد ولشعبه الحبيب. أنا معتزة فيكم، أنا مفتخرة فيكم، أنا سعيدة كون معكم، سعيدة كون معكم. حتى الطير عندكم سعيد. لك الله يديم عليكم نعمة اللي بس عايش حالة مثل نحن كل لحظة منحس حدا عم بده يسرق السلام منا ونحن بدنا نسترجع السلام، حدا بده يسرق السلام منا ونحن بدنا نسترجع بروح لبنان بالثقافة. بشو بحارب الإنسان؟ بالحجر وبالأرض وبالتراب. هيدول شقفة من لبنان، هيدا جسده روحه باقي. نحن عم نحارب بأسلحة النور كل الظلمة والله معنا، ونحن مطرح ما في نور مش قادرين ما نقول منحييكن ومنحبكن ومعتزين فيكن ومفتخرين فيكن، والله يديم عزكن. كل ما رحت ورجعت على المغرب حس اني مش عارفه ولا طريق. يا عمي وين الطريق اللي بعرفها؟ لا مش هي. طب هاي الطريق؟ لا مش هي، هيدا شيء تاني، هيدا تطور سابق الزمن. فاقبلوا مني بس لحتى اختصر كل اللي بدي اقوله، هالانحناء لكم من نص القلب وهالشكر من نص القلب لسعادة السفير وزوجته يلي سمحوا اني التقيكم وتحضنوني بهالمحبة واحضنكم بكل المشاعر الصادقة اللي بقلبي. شكرا لكم جميعا. إلى الجلالة سيدنا محمد، اللهم عجل علي. يطول عمرك ستنا على هالكلام.